تفضل يا اخ صفاء. شكرا الاخ رئيس، اسعد الله صباحكم. الاخ رئيس، انا في البداية ابي اقول شيء واحد بس، وين دور الحكومة هني؟ احنا نناشد حكومة بتطبيق قانون، سلمناكم القانون على طبق من ذهب مرصع بألماس، قانون وحدة وطنية، قانون مكافحة للإرهاب، قانون بمنع تمويل الإرهاب. وين يا حكومة؟ رولا سمعيني، انت حاليا الناطق واضح وقاعد وتمثلين الوجس الوزراء، نبي نسمع كلام من الحكومة تقول فيه انها تستنكر من مواطن صفيق غبي بكل صفاقة راح وقام وتكلم يطالب بنحر 10 من شيعة. عيب هالكلام. ليش أقرينا أخي الرئيس هذه القوانين؟ مو عشان نقدر نمنع طائفية قبيحة مثل هذه؟ والله لو ما حكمت إخواننا الشيعة النواب اللي موجودين معانا، تحية مني لهم على مسك هذا الاحتقان من أمس، جهود عظيمة أشكركم فيها ومن كل القلب على اللي سويتوه. هذا هو دكتور بجامعة الكويت يدرس أجيال، قاعد يحقن عقول شباب. وينك يا وزير تربية ودورك؟ كلمناك من قبل عن مغردة تطعن في ذات أميرية، ما سويت شيء للحين تدرس أجيال. كلمناك عن الحين عن هذا دكتور في الجامعة. يا الأخ رئيس، هذه قضايا أمن دولة، وين دور وزير الداخلية؟ يتل من عتراه ويمسكع الوقف عند حده. هذا دور رئيس جهاز الأمن الوطني لتطبيق أمن وأمان. أرجع وأكد، أشكر إخواني النواب الشيعة، أمر جلل يصيب في مقتل ضرب في كيان ونسيج وطن من واحد صفيق يتكلم بهذه الطريقة، يجب إيقافه عن الحد. وأطالبك يا رولا الحين تردين وتكلمين باسم حكومة وتردين وتقولين نعم نحن نستنكر، هذا أمر غير مقبول. شكرا اخ صفاء، شكرا.